بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم un modèle de gâteau thème soutenance ولا نجاحات وحفلة اخر السنة. راهم مطلوبين بزاف هاد les gâteaux. ان شاء الله نتوما تاني يكونوا ولادكم فرحوكم، وعطله سعيدة ان شاء الله ليكم وليهم. donc ما نطولش عليكم ونبداو la recette تاع اليوم اللي هي un gâteau sec بطعم la noix de coco. درتو بشوكولا بيضاء و chocolat noir، ودرتهم زوج اشكال، ovale وهكا شكل دائري، ونوعت في la couleur تاع les motifs هادوك تاع soutenance. هذه هي، ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم، نبداوها مع بعض. الحاجة الاولانية نوجدوا الحشو اللي راح نخدمو ب la noix de coco. donc هنايا عندي 4 مغارف كبار تاع la noix de coco، رايحة نطمها ب la confiture تاع المشماش. حشو ساهل ماهل وناجح، يعني يعطيكم un goût بزاف هايل. هنايا اللي ما تحبش الذوق تاع ال confiture تاع المشماش زعما تقدروا تطموه ببياض البيض. انا نطم la farce ديالي حتى تتشكل لي une boule، يولي كتلة واحده، ونوزن من 5 حتى ل7 غرام الحشو، نخليه de côté ونبدا في العجينه. العجينة واش فيها؟ عندي هنايا 200 غرام مارغرين طريه، درت لها قرصة ملح، ورايحه نزيد عليها نص كاس sucre glace نجوزو على الصفايه. الكاس اللي استعملته تاع 250 مليلتر. نضرب كل شيء بال batteur حتى تولي لي كريمة متجانسه. من بعد نجيب هنايا فنجان تاع قهوه، اي واحد عندكم، عمروه بالزيت وزيدوه على الخليط ديالكم. زيدوه غير بالعقل ماشي على ضربه، وحنايا نضربوه بال batteur. اي كاطو تزيدوا له الزيت لازم تخلطوه مليح بال batteur حتى هذيك الزبدة تولي كي الكريمه، يبيض اللون ديالها، باش هكذا كي تكونوا تشكلوا في الكاطو ديالكم ما يخرج لكمش الزيت. parce que اذا كنتوا تشكلوا في كاطو وخرج لكم الزيت، ديروا في بالكم بلي هذاك الكاطو راح يجيكم يابس. هذه هي، وراني حاطه la vanille تاني، ما تنساوش la vanille. واللي حبت تزيد كيما انايا هنايا شوية la pâte arôme تاع la noix de coco، تمد ذوق بزاف هايل للناس اللي تحب la noix de coco. هذه هي، نزيد نكمل بال batteur ونزيد حبه بيض كاملة وصفار حبه بيض. هذه هي، نضرب مليح بال batteur حتى يولي لي خليط متجانس. نحي ال batteur ديالي ونزيد 3 مغارف كبار gaufrette مرحي. انا درت هنايا ذوق شوكولا. انا ال gaufrette نديرو باش يمدي texture مليحة للكاطو، يجيني بزاف هشيش، ماشي على جال الذوق. هنا الذوق ماهوش حيبان بزاف. هذه هي، وتقدروا تستغناو عليه. ونزيد هنايا le zeste تاع زوج حبات قارص. La noix de coco تمشي معاها بزاف ريحه le zeste de citron. هذه هي، نزيد paquet خميره كيميائية ونزيد الفرينة غير بالعقل. نجمع الخليط ديالي بلا ما نعجن وتولي لي عجينه طرية. دائما les gâteaux اللي طيبوهم في les moules en silicone خلوهم طريين باش يعطونا نتيجة مليحة. انا خدمت بهاد les deux moules en silicone. هاد الموديل تقدروا تخدموه في اي moule عندكم. وزنت هنايا الحبة 25 غرام في هاد ال moule المدور. ال moule ovale درتو 23 غرام parce que شوية صغير، هو عالي mais وشنو شوية صغير الحجم ديالو. هنايا هاد الكمية اللي درتها تاع 200 غرام تاع المارغرين خرجت لي 35 حبه، يعني يقطع كمية كبيرة لاباس بها. ونشكل le gâteau ديالي، نشد كل كوريه نحلها هكذا بالعقل ونحط فيها la farce ديالي ونحطها في le moule en silicone. voilà، كيما يعني كي نخدموا un gâteau ب les moules en silicone العملية بزاف سهلة و rapide. نحطو يطيب على 180 درجه تقريبا، هكذاك ربع ساعة يكون طاب على حساب الحجم تاع الحبة ديالكم. voilà هنايا، voilà بعد ما يطيب شوفوا الشكل ديالو شحال يجي هايل. حمروه شوية ونخلوه يبرد تماما. نجيب هنايا 100 حتى 120 غرام تاع شوكولا بيضاء، ذوبتها في حمام مائي بدون اي اضافات. الكمية اللي خرجت لي تاع les gâteaux نصها درتها بشوكولا بيضاء ونصها درتها بشوكولا بالحليب، يعني بنفس الطريقة. درت انايا هاد الطريقة تاع ال glaçage، ندورو ندورو نرجعوا لها parce que تمد نتيجة بزاف هايله. على بالي ما كاش اللي ما تعرفش هاد الطريقه. نحط طبقه هكذا لاباس بها تاع الشوكولا surtout على الحواف، ونحط الحبة تاع الكاطو ديالي directement. نكمل كامل الحبات ونحطهم في ال congélateur maximum 5 دقائق نديموليهم. ما تخلوهمش يطولوا في ال congélateur باش ما تروح لهمش هذيك اللمعة. هذه هي، لازم غير تجمد تنحوها. voilà، هاوليك هنايا بعد ما درت كامل le glaçage تاع الحبات اللي عندي، كاين ovale درتهم بالحليب و ovale درتهم بيوضه، ومدورين درتهم بشوكولا بيضاء ومدورين درتهم شوكولا بالحليب. voilà، يعني درت نص نص. هذا مكان. هنايا كاضافه. تقدروا تستغناو عليها. انا كي خرجوا لي الحبات تنفخوا شوية على ال moule، قعد لي هذاك ال vide، c'est normal، donc حبيت ندير له هاد la décoration. الحبات اللي درتهم بالشوكولا بالحليب درت لهم la décoration بحجر ال géode هذا الابيض، والحبات اللي بالشوكولا بيضاء درت لهم des perles هكذا بال rose، ونفس le motif، نفس اللون تاع les motifs تاع la décoration تاع la pâte à sucre. هادوك خدمتهم كيف كيف، voilà، خدمتهم بال moule. شريت la pâte à sucre، لونتها بال rose، وكاين اللي خليتهم بيوضه، و voilà، هاي ليك النتيجة كيما راكم تشوفوا فيها. من بعد كي خدمت les motifs ديالي نخليهم ييبسوا شويه، ينشفوا، ونلصقهم فوق الحبات ديالي بشوية شوكولا. هذا مكان، ويكون le gâteau ديالي واجد. هذا هو، خفيف ظريف، يوجد يعني تم تم، surtout الا درتو هاد le glaçage تاع الشوكولا ما يسحقش وقت طويل باش ينشف ولا. voilà، شوفوا الحبة كيفاش، الطبقة تاع الشوكولا ما لازمش تكون خشينه، surtout في هذا النوع تاع ال glaçage، parce que تجي يابسة وما تجيش مليحة في الماكلة ديالها. donc ان شاء الله تقدروا تجربوا هاد le gâteau، تقدروا ديروه في اي thème، يعني ماشي لازم تاع la soutenance ولا تاع النجاح، ديروا ورده ولا من الفوق. المهم انا عطيتكم الفكره، ان شاء الله تكون عجبتكم. جا بزاف هايل يعني، وتقدروا même ما ديرولوش la farce، تقدروا في العجينة تحطوا شوية la noix de coco وهكذاك مع le zeste de citron، تقدروا تزيدوا شوية مكسرات غير في العجينة ويعطيكم نتيجة بزاف هايله. هذه هي la recette تاع اليوم، ونتلاقاو في la recette الجاية ان شاء الله.